من الضروري والمؤكد اننا خصنا بحال هاد الوقيته، ربي نعم علينا سبحانه وتعالى، نعم علينا بهاد النعمة الشتاء اللي خلات الدنيا تبارك الله ما شاء الرحمن. شكون اللي كان حن ولا ظن بانها غادي نوصلوا هذا المستوى تبارك الله في الربيع وفي الاراضي تسقى؟ شوفوا هي الارض، شوف الشجر تبارك الله كيعمر بالماء، يعني نعمه من عند الله سبحانه وتعالى. اذا خصنا نستغلوها ونجيو نشموا الهواء النقي، وخصنا نستنشقوا، وخصنا نمتعوا عويناتنا ونسرحوا، ما نبقاوش على ديك المدينه. وعباد الله، سمعوا هي الهدوء، سمعوا هي الطيور. انا غندوز week-end ان شاء الله. هادشي خاوية، واحد المرة دايزه من تما. حنا عندنا الدار لهاد الجهة، الدار لاش جينا.